يخوض المنتخب الوطني الجزائري مساء الثلاثاء ثاني اختبار ودي له خلال تربص شهر مارس، عندما يواجه منتخب الأوروغواي على ملعب أليانز ستاديوم بمدينة تورينو الإيطالية. وتكتسي هذه المواجهة أهمية كبيرة للناخب الوطني فلاديمير بيتكوفيتش، الذي يسعى لمواصلة تقييم جاهزية لاعبيه وضبط ملامح التشكيلة الأساسية، خاصة بعد الفوز العريض في المباراة الأولى أمام غواتيمالا بنتيجة 7-0، وهي نتيجة منحت دفعة معنوية قوية للمجموعة. ومن المنتظر أن تشهد المباراة تغييرات على مستوى التشكيلة، بمنح الفرصة لبعض العناصر التي لم تشارك أساسيا في اللقاء الأول، إلى جانب اختبار خطط تكتيكية مختلفة أمام منافس من مستوى عال يعد من أبرز منتخبات أمريكا الجنوبية، والذي سيدخل اللقاء بمعنويات مرتفعة بعد تعادله مع إنجلترا، وهو ما يجعل المواجهة اختبارا حقيقيا لقدرات الخضر، خاصة على المستوى الدفاعي والتنظيم الجماعي. وقبل التعرف على التشكيلة الأساسية المتوقعة بنسبة كبيرة لمواجهة الأوروغواي، لا تنسوا الضغط على زر الإعجاب والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. حراسة المرمى لوكا زيدان يعتبر حارس المنتخب الجزائري الأساسي، وقد تألق معه بشكل لافت في كأس إفريقيا السابقة. تظهر أرقامه مع ناديه غرناطة في الدوري الإسباني خوضه ل23 مباراة بصفة أساسية، مما يعكس استقرار مستواه ومشاركته الدائمة. يتمتع لوكا بمعدل تصديات يصل إلى 2.7، كما أظهر براعة فائقة في الكرات العرضية بنسبة نجاح وصلت إلى 100%، وقد نال شرف التواجد في تشكيلة الأسبوع في مناسبة واحدة. وعلى هذه الإحصائيات يرشح ليكون أساسيا ضد الأوروغواي. خط الدفاع. وفي المحور عيسى ماندي. يبرز المدافع المحوري عيسى ماندي كأحد الركائز الأساسية في الخط الخلفي، حيث يقدم موسما مستقرا مع ناديه ليل في الدوري الفرنسي، إذ شارك في 22 مباراة. ساهم ماندي في الحفاظ على نظافة الشباك في 5 مباريات محققا. معدل استخلاص للكرة يبلغ 4 كرات فاصلة 2 في كل لقاء، وهو ما منحه مكانا في تشكيلة الأسبوع ل3 مرات، كما أظهر انضباطا تكتيكيا عاليا بعدم ارتكابه أي خطأ أدى إلى هدف طوال الموسم. وعلى هذه الإحصائيات يرشح ليكون أساسيا ضد الأوروغواي. وبجانب عيسى ماندي رامي بن سبعيني. يواصل المدافع رامي بن سبعيني تقديم عروضه القوية في البوندسليغا مع نادي بوروسيا دورتموند، حيث خاض 17 مباراة في هذا الموسم. نجح بن سبعيني في الحفاظ على نظافة شباك فريقه في 7 مباريات مع تقديم أداء دفاعي صلب، بمعدل تشتيت للكرات يصل إلى 4.2 لكل مواجهة، مما جعله يتواجد في تشكيلة الأسبوع ل3 مرات. وما يميز رامي هو فاعليته الهجومية الكبيرة، حيث تمكن من تسجيل 4 أهداف. وعلى هذه الإحصائيات يرشح ليكون أساسيا ضد الأوروغواي. على الجهة اليمنى. الظهير الأيمن رفيق بالغالي. يقدم رفيق مستويات مباشرة في الدوري الإيطالي مع ناديه هيلاس فيرونا، حيث خاض 18 مباراة. يمتاز بالغالي بتوازن ملحوظ في أدائه، حيث يحقق معدل استعادة للكرة يبلغ 3 كرات فاصلة 6، مع قدرة عالية على الاختراق والمراوغة الناجحة. وعلى الصعيد التهديفي نجح رفيق في تسجيل هدفين مع انضباط تكتيكي كبير يترجمه خلو سجله من ارتكاب أي ركلة جزاء أو خطأ مباشر أدى إلى هدف. وعلى هذه الإحصائيات يرشح ليكون أساسيا ضد الأوروغواي. أما على الجهة اليسرى ريان آيت نوري. يستمر النجم الشاب ريان في إثبات علو كعبه ضمن منافسات الدوري الإنجليزي الممتاز مع ناديه مانشستر سيتي، حيث شارك في 13 مباراة وقدم توازنا مثاليا بين الأدوار الدفاعية والهجومية، حيث يبلغ معدل استعادته للكرة 3 كرات فاصلة 1 لكل لقاء، مع تميزه بقدرة عالية على المراوغة الناجحة. وقد نال مكانا في تشكيلة الأسبوع في مناسبة واحدة، وبفضل انضباطه الدفاعي فإنه يظل الخيار الأبرز لهذا المركز. وعلى هذه الإحصائيات يرشح ليكون أساسيا ضد الأوروغواي. في خط الوسط رامز زروقي. رغم عدم تقبل الجماهير له، إلا أن بيتكوفيتش يصر على إشراكه دائما وكذا بعد تألقه في المباراة الأولى، وهو ما تبرره أرقامه مع ناديه الهولندي،
حيث خاض 26 مباراة بصفة أساسية. يعد زروقي محركا حقيقيا لوسط الميدان، بمعدل لمسات للكرة يبلغ 67.8 لمسة، ونسبة نجاح تمريرات وصلت إلى 83%. ورغم مساهمته التهديفية المتواضعة بتسجيل هدفين، إلا أن دوره التكتيكي جعله يتواجد في تشكيلة الأسبوع في مناسبتين. وعلى هذه الإحصائيات يرشح ليكون أساسيا ضد الأوروغواي. وفي خط الوسط أيضا هشام بوداوي الذي غاب عن المباراة الأولى، ولكنه يعود بنسبة كبيرة أمام الأوروغواي، حيث يحتاجه بيتكوفيتش نظرا لقوته وصلابته وتحمله للضغط العالي من لاعبي الأوروغواي. شارك في 19 مباراة في الدوري الفرنسي هذا الموسم، مقدما تمريرتين حاسمتين ومسجلا هدفا واحدا فقط. لديه ميزة قوية في الفوز بالالتحامات الهوائية بنسبة 50%. افتكى الكرة 17 مرة، وهي أرقام ترشحه ليكون أساسيا ضد الأوروغواي. في وسط الميدان أيضا نجد إبراهيم مازا. يبرز النجم الصاعد إبراهيم مازا كخيار تكتيكي هام عاكسا تطورا ملحوظا مع ناديه بايرن ليفركوزن في الدوري الألماني، حيث شارك في 21 مباراة. يمتاز مازا بدقة تمريراته التي بلغت 86%، بقدرة عالية على خلق الفرص، حيث صنع 3 أهداف، كما يساهم بفعالية باستعادة الكرات بمعدل 3 كرات فاصلة واحدة في المباراة الواحدة، مما يجعله لاعبا متكاملا يربط بين الخطوط بجودة عالية. وعلى هذه الإحصائيات يرشح ليكون أساسيا ضد الأوروغواي. في الهجوم الجناح الأيمن رياض محرز. يبرز القائد رياض محرز كعنصر لا غنى عنه، حيث يواصل تقديم مستويات رفيعة مع ناديه الأهلي السعودي، إذ شارك في 22 مباراة بصفه أساسية. نجح محرز في تسجيل 5 أهداف وصناعة 8 أهداف أخرى، معتمدا على رؤيته الثاقبة التي مكنته من خلق 10 فرص محققة للتسجيل. يتميز رياض بدقة تمريراته التي بلغت 85%، مما منحه مكانا في تشكيلة الأسبوع في 4 مناسبات، كما كان أحد الهدافين في المباراة الودية الأولى. وعلى هذه الإحصائيات يرشح ليكون أساسيا ضد الأوروغواي. رأس الحربة أمين جويري. يقود هجوم الخضر النجم أمين جويري الذي يقدم موسما لافتا في الدوري الفرنسي مع نادي رين، حيث خاض 25 لقاء. أثبت جويري نجاعة هجومية كبيرة بتسجيله 9 أهداف وصناعة هدفين، معتمدا على دقة تسديداته وتحركاته الذكية التي مكنته من خلق 5 فرص محققة للتسجيل. وبفضل قدرته العالية على إنهاء الهجمات في منطقة الجزاء، يظل القطعة الناقصة في منظومة الهجوم، وقد تواجد في تشكيلة الأسبوع في مناسبة واحدة. ولأنه كان أحد أبرز اللاعبين في مباراة غواتيمالا حيث سجل هدفين، فإنه يرشح ليكون أساسيا ضد الأوروغواي. أما الجناح الأيسر هذه المرة فقد يكون فارس شايبي الذي سيدخل بديلا لمحمد عمورة بعدما تراجع مستوى هذا الأخير، خاصة في مباراة غواتيمالا حيث كان من بين الأسوأ ولم يستطع البروز كما كان في تصفيات كأس العالم وحتى في نهائيات كأس إفريقيا الأخيرة بالمغرب. وحتى وإن منحه المدرب بيتكوفيتش فرصة أخرى في المباراة السابقة، فقد لا يعتمد عليه هذه المرة، ويكون بديله فارس شايبي المتألق في الدوري الألماني والذي غاب عن أول مباراة ودية ومرشح ليكون أساسيا ضد الأوروغواي. وفي الختام، ما رأيكم في التشكيلة؟ شاركونا بآرائكم في التعليقات.